السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالأخ دوليس، مرحبا بالأخ عادل، أستاذ المرزوق اللي غادي على التاريخ، أخ عبد الله من ذات العيون تبارك الله ما شاء الله، من الأوائل ومن الجمعية ومن رئيس فرع البيطري كما هضرنا قبيلة. والحمد لله دابا غتجمعنا على حسب غنديرو واحد اللقاء إن شاء الله في الغرفة ديال التجارة ديال العيون بإذن الله عز وجل. إن شاء الله الرحمن الرحيم دابا تدير واحد الاتفاقية باش إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نكونوا وغادي نعطيو الكلمة للأخ المرزوقي. قلنا شي كلمة، تفضل أنت الأخ المرزوقي، الله يحفظك وينجيك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لجميع الإخوان. أولا كنرحبوا بالسي عبد الله اللي جا عندنا يعني من العيون، السي علي، السي حميد داوليز وباقي الإخوان. صراحة هذه المجية هذه ديال السي عبد الله يعني مجية كبيرة، على أساس أن المهم تكون جلسة يعني عملية نحطوا فيها النقاط على الحروف ونشوفوا الاستراتيجية ديال العمل اللي غادي نخدموا عليها، خصوصا أنه جا من العيون باش يدي واحد الفكرة، وفي نفس الوقت نتبادلوا مع الآراء والأفكار ولا الأجواء كيفاش المهم دايرة تما، باش إن شاء الله المهم الخطة ديال العمل تكون خطة مدروسة ومنظمة ومدققة. هذا هو الهدف الأساسي، ونتمنى إن شاء الله بأن هذه الخطوات هذه اللي كنديروا تكون خطوات في صالح الوكيل العقاري، وتكون كصدقة المهم جارية يستفد منها الوكيل العقاري، لأن حنا الهدف ديالنا هو المصلحة العامة، وهو أن هذه المهنة تحظى بالتقدير وبالاحترام وتلقى المكانة ديالها في المجتمع بحالها بحال المهم المهن.